مأساة حقيقية تعيشها عائلة فلسطينية من طول كرم. أقدمت ملك البيطار ابنة ال15 عاما على إنهاء حياتها في غرفتها بعد تعرضها للتنمر من قبل زميلاتها في المدرسة بسبب إصابتها بمرض البهاق الجلدي. وبعد انتشار خبر وفاة ملك، نشرت حسابات على شبكات التواصل الاجتماعي فيديو للفتاة وهي تتعرض للضرب وخلع الحجاب قرب مدرستها من قبل زميلاتها. طالبت عائلة البيطار بمحاسبة المتورطين في الاعتداء على ابنتهم ومن قام بتسجيل الفيديو ونشره، كما طالبوا أيضا بإقالة مديرة المدرسة والمرشدة التربوية. القضية لم تتوقف هنا فقط، حيث نشرت فتاة مقطع فيديو عبر مواقع التواصل الاجتماعي تسخر فيه من إنهاء ملك لحياتها. رحت انتحرت، كان ما تحملت عذاب الدنيا، كيف تحملت عذاب ربنا؟ هسه خليك الله يردك. لم تسلم الفتاة حتى وهي بين يدي الله، لتعود وتعتذر عائلة هذه الفتاة من عائلة الطفلة ملك. حتى المرض لم يسلم من حملات التنمر والسخرية التي تنهي حياة الإنسان.